بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بنكمل مشروعنا في الماتلاب. احنا ما زلنا في شابتر 10 وإن شاء الله هذه تكون آخر محاضرة بهذا الشابتر. اليوم بدنا ندخل على بقية البيلت ان فانكشنز اللي منها اللي هي الزد بلوت. الزد بلوت هذه بتعمل بلوتنج لأني فانكشن اي احنا بنعملها any function e automatically. كان نحط بس ez plot بنحط e by default بيعطيني البلوت between minus 2 pi and 2 pi. إذا كان عندي يعني أنا حابب أحط الرينج تبعي بحطهم بالطريقة هذه، بنحط المينيمم وبنحط الماكسيمم separated by space. يعني مثلا بتكون مثلا من minus 10 to plus 10، من minus 20 to plus 20 وهكذا، أو between مثلا 0 and 100. أي رينج أنت بنختاره إحنا بنختاره بيعطيني إياه حسب البلوت. هذا هو الإيزا بلوت. يعني لو أخذنا مثلا رحنا على الماتلاب، خلينا نروح اليوم هسه على الماتلاب وشفنا هذه القضية. مثلا هاي عندنا الإيكويشنز. إيكويشن أنا حطيتها x squared minus 6 times x plus 7، معادلة تربيعية طبيعية. هذه هي الإيكويشن. وحطيت ez plot eq، فهذا بيعطيني هذه النتيجة على طول. excuse me، تعطيني هذه النتيجة على طول. طيب لو حطيت ez plot مثلا، هاي ez plot وحطينا مثلا EQ نفس المعادلة EQ، وحطينا كوما والرينج مثلا من minus 10، نقول minus 10 كوما space minus 10 أو كوما sorry minus 10 كوما مثلا 20. It doesn't have to be the same. minus 10 20 close. نشوف شو بيعطيني هذا. لو حطيت هذا شو بيعطيني؟ هذا بيعطيني البلوت. لاحظ البلوت هاي الرينج minus 10 to 20، وهي نفس المعادلة على طول، يعني بيعطيني إياها مباشرة. So there you have it. Any equation, any polynomial that we want بإمكاننا نخلي الماتلاب طبعا يعملنا إياها عن طريق الإيزاد بلوت. هذه المعادلة اللي قلناها في الأول. طيب خلينا الآن ننتقل إلى فانكشن ثانية، فانكشن solve. فانكشن solve في الماتلاب برضه بتعمل solution لإيكويشنز زي roots. إحنا بنحط الإيكويشن بالطريقة هذه. بتلاحظ أنت الآن كيف تعريف الإيكويشن. الآن حطينا ال EQ1 مثلا is equal x plus 5 equals 0، حطينا apostrophes. إذا حطيت apostrophes ما في حاجة أو يعني there is no need to put sims declaration of sims. هذول الapostrophes بيعملوا عمل الsims. EQ1 is equal x plus 5 equals 0. حتى لو ما حطيتش equal 0 حطيت x plus 5 وحطينا solve EQ1 بيعطيني السوليوشن كأنها تساوي 0 بهذه المعادلة. بإمكاننا نحط solve ونحط المعادلة مباشرة بين الأبوستروفيز. يعني هون حطينا أول شيء المعادلة عرفناها وبعدين حطينا اسمها. هون حطينا معادلة مباشرة نفس الشيء. أيهما بإمكانك تحط المعادلة بالطريقة هذه، بس مهم إذا ما حطيت السيمز بالبداية بدك تحط الأبوستروفيز. إذا حطيت السيمز ما في حاجة للأبوستروفيز، بتحط المعادلة كما هي. الآن لاحظ لو كان عندنا سيمز، هنا حطينا استخدام السيمز سيمز x solve x plus 5، ما حطينا apostrophes. ففي هذه الحالة بيعمل لي solution لهذه. نفس الشيء بإمكاننا نحط طبعا اسم يعني instead of putting ans للأنسر بإمكاننا نحط رمز ثاني للأنسر بحيث إنه يحفظ لي في داخل هذا الرمز. الآن في solve، فإذا كان المعادلة تربيعية، هاي لاحظ المعادلة التربيعية،
بيعطيني طبعا نتوقع أننا نحصل على 2 roots. إذا كانت المعادلة فيها x y زي هذه المعادلة، لاحظ في عندنا x تربيع plus 9y to the power 4 equals 0. هذا حطيت solve EQ3. الآن في عندنا x y، فالماتلاب على طول بعتبر x هي المتغير y عبارة عن ثابت، فبيعطيني الجواب بقيمة y، يعني بدلالة y. لو كان عندنا احنا بدنا y، يعني انا عندي المعادلة هذه وبدي اعتبر الواي هي المتغير، ففي هذه الحالة بإمكاني أجبر الماتلاب إنه يختار الواي هي المتغير، بحيث هذه ال EQ1 is equal x squared plus 9 times y is equal 0. حطينا solve EQ3 is equal x squared plus 9y equals 0. solve EQ3 comma y، يعني أنا بدي إياها بدلالة y، فأعطاني بدي y تكون المتغير، ففي هذه الحالة أعطاني الأنسر يعني y equal x to the power of 2/9، فاعتبر لي الx كأنها هي ثابت. في هذه الحالة يعني بتقدر تحط السولف الإيكويشن وتحدد شو هو المتغير اللي بدك إياه، اسم المتغير إذا كان عندك أكثر من متغيرين. طيب الآن بدنا نيجي على فانكشن أخرى built-in function اللي هي differentiation by يعني in MATLAB اسمها DIFF. في DIFF هي بتعمل لي differentiation بالطريقة اللي احنا بنعرفها بالرياضيات. تلاحظ انت هذا الديكلاريشن sims n x y DIFF x to the power of n، أنا بعطيني x to the power of n times n over x، يعني لما نعمل simplification للأنسر بعطيني x to the power of n minus 1 مضروب في n، يعني إذا كانت x قوي 5 مثلا بعطيني 5 ضرب x قوي 4 هكذا. differentiate log x هنا ln of x. differentiation ln of x is equal 1 over x. differentiate sin squared x is equal to sin x cosine x وهكذا. differentiate sin x times y. شو الجديد هنا في هذه المعادلة؟ هذه المعادلة إن في عنا x وفي عنا y، فالماتلاب زي ما سبق وتكلمنا عنه بيعتبر الاكس هي المتغير والواي عبارة عن ثابت. فلاحظ لما حطينا diff sin x حط لي cosine x times y وبحط لي y كأنها ثابت، يعني قيمة ثابتة. طيب لو بدنا زي في السابق يعني بدنا y تكون المتغير، ففي هذه الحالة لما نعمل differentiation لهذا بيعطيني x sin x times y وبحط كوما y. الكوما y يعني force MATLAB تعتبر y هي المتغير والx هي الثابت. ففي هذه الحالة لاحظ differentiate هذه x عبارة عن ثابت، فصارت يعني زي 5 sin 5y بدي y فبعطاني x squared cosine x times y. طيب الآن نيجي للديفرنشيشن. لو كان عندي بدي أعمل differentiation twice، يعني ما بدي just one step differentiation، بدي twice. فلاحظ بإمكاننا نحط الرقم اللي بعد الفانكشن، نحط الرقم اللي بدنا إياه. هذا الرقم يعني بدي تعمل لي differentiation twice، ففي هذه الحالة بيعطيني 6x. statement هذه بتعطيني differential ل x sin x y comma y and 2، يعني تعمل لي differential لهذه المعادلة بحيث إنه تكون y هي المتغير x ثابت، وبدي تعمل لي twice يعني تعمل لي second differential، فيعطيني هذه المعادلة minus x. لاحظ الx هي عبارة عن ثابت minus x to the power 3 sin xy. طيب هذا بالنسبة للديفرنشال. الانتجريشن مشابه للديفرنشال. الانتجريشن طبعا هو عكس الديفرنشال. بنعمل انتجريشن لأي قيمة لمتغير
نرفع الباور ونقسم على الباور الجديد. فانتجريشن 2x بيعطيني 2x squared over 2 يعني x squared. integrate x to the power of n بيعطيني x to the power of n plus 1 على n plus 1. integrate 1 over x هذا ln of x. اللوج طبعا في الماتلاب هي ln of x. integrate cosine of x تعطيني sin of x وهكذا. طيب الانتجريشن كمان بإمكاني أعمل انتجريشن limited integration، بمعنى إني أنا بدي الانتجريشن ما تكونش عندي، بدي قيمة الانتجريشن يعني أعمل لي evaluation. فلاحظ هذا الديكلاريشن sims x integrate x تربيع من 2 minimum يعني minimum value 2 الماكسيمم 5 الupper limit 5 والlower limit 2 between 2 and 5 بيعطيني 39. لأن هذا بالانتجريشن لهذا بيعطيني x cube over 3 وبتعمل integration x cube over 3 between 2 and 5 بيعطيني 5 cube over 3 minus 2 cube over 3 بيعطيني 39. طيب الآن لو نعمل integration بدنا هنا في خطأ، هنا لازم تكون هذه x times y. integrate x times y to the power of 2. بدي إياه with respect to y يعني y يكون متغير، بدي إياه من 0 ل 5 يعني الأكس هنا بدها تكون إيش؟ بدها تكون ثابتة. هنا لاحظ في هنا لازم يكون عندنا times between these two. على كل حال لاحظ الجواب أعطاني إياه بدلالة x لأنه بالنسبة له x حسب ما الستيتمنت x is a constant. طيب بإمكاننا كمان نحط الانتجريشن مش شرط يكون الليميتس يكونوا أرقام، يمكن يكون الليميتس symbols as well. يعني sims t عندنا sims t and x فعملنا declaration ل t x integrate x هذه الفانكشن between 1 lower limit 1 upper limit t والt هنا مش محددة بس إنما هي variable. برضو نفس الشيء بيعمل integration in a normal way بيعطينا integration half of t squared minus half. integrate sine of x between t to e to the power of t. لاحظ صار lower limit t والupper limit e to the power of t نفس القضية. ناخذ الانتجريشن هنا ما هي عندنا بصير عندنا minus cosine of x between t and e to the power of t بيعطيني هذا الجواب. أرجو أنه إحنا وضحنا هذه العملية. الانتجريشن بإمكاننا ننتبه في بعض الانتجريشن ما بيكونش فيه له يعني مجال إنه نحدده، وهذا بيعتمد على طبيعة الانتجريشن. لاحظ هنا عندنا sims x integrate 1 over x minus 1 integration 1 over x بتعطيني 1 بيعطيني ln of x. the integration of 1 over x minus 1 بيعطيني ln of x minus 1. لو بدي أحدد between 0 and 2 يعني أحط limits، لاحظ لما أحط limits ل 1 over x بيعطيني ln of x minus 1. لما يكون lower limit 0 بيعطيني ln of 0 minus 1 ما بإمكاننا نجد يعني قيمتها، لذلك أعطاني NaN. NaN هذه نقراها على أساس unidentified number or value that can't be obtained. NaN ولازم تكون capital N AN هكذا. طيب الآن بنأخذ فانكشن أخرى جديدة اللي هي SimSum. الSimSum كثير فعالة لأنها بتعمل عمل الاديشن. يعني لو كان عندنا متسلسلة رياضية وبدنا نشوف مجموع هذه المتسلسلة لما نعوض مثلا من 1 ل 10 يعني مثلا x تربيع minus x plus 3 plus minus 5 بدي كل هذه وأحط أعوض فيها x1 وx2 وx3 وx4 وx5 وأجد قديش المجموع هذه المتسلسلة. أي معادلة بإمكاننا نعملها بالطريقة هذه. طبعا السيمسومز E اللي هي الإيكويشن اللي أنا بدي إياها، ال A وال B هون
اللي هي الرينج، يعني من وين أنا بدي المينيمم وحتى أصل للماكسيمم. طبعا هو بيبدأ من المينيمم للماكسيمم in steps of 1. يعني خلينا نطلع على هذا المثال sims k و n. sims، لاحظ هنا حطينا كلمة simsum as one word. simsum هي function built-in function. بدي simsum ل k between 0 and 10 in steps of 1. فهو إيش بعمل؟ بيعوض لي k0 بعدين k1 وبضيفها على السابقة، و k2 بضيفها على الثاني على السابقة، وهكذا بيعطيني المجموع 55. simsum k squared between 1 and 4. واحد بدي أعوض في ال k1 وأعوض وأشوف قديش قيمتها، و k2 k تربيع k تربيع. هذه كل قيمة من هذول in steps of 1 حتى أكمل الرينج، فبيعطيني الجواب 30. simsum k 0 to n minus 1. لاحظ هنا ما أعطاني رقم، يعني أعطاني بس symbol لأنه هو عمل declaration. نفس القضية بيعطيني summation لهذه المتسلسلة من 0 ل n minus 1 اللي هو الجواب اللي half n squared minus half n. هذا بالنسبة للسيمسون. نيجي على فانكشن كثير مهمة وكثير فاعلة ومهمة خاصة في الطلاب الهندسي اللي هي الديسولف. الديسولف شو بتعمل؟ بتعمل لي solution للديفرنشال equation. يعني لو كان عندي differential equation second order third order first order differential equation زي اللي بناخذه في الاهتزازات وفي كثير من الديناميكال سيستمز، بناخذ differential equation. فهذه differential equation بدها حل، يعني نجد لها حل. فالديسولف هي الفانكشن اللي في الماتلاب بتعمل لي solution لل differential equations of any order. لاحظ هنا خلينا نيجي على المثال مباشرة. ديسولف، لاحظ هنا دي كابيتال دي واي يعني دي واي على دي تي. دائما هنا الفانكشن الديفرنشال with respect to time. الكابيتال دي لازم نستخدم الكابيتال دي مشان الديفرنشال اوبريتور. هو دي هذه عبارة عن دي على دي تي. هذا الدي اللي احنا شايفينه يعني دي على دي تي اوف واي، بس بالماتلاب لازم نكتبه على اساس انه كابيتال دي. المهم هذا الفيرست differential of y plus 2y is equal to 12. هذه differential equation of the first order. طبعا differential equation الحل له integration. لما نعمل integration طبعا الماتلاب راح يعمل لك اياه مباشره، فبيعطيني هذه المعادله. بس لاحظ هنا ظهور الكونستانت اوف انتجريشن. هذا الكابيتال سي هو كونستانت اوف انتجريشن، ما بنجده الا بوجود باوندري كونديشن او انيشال كونديشنز. في الكابيتال اوف انتجريشن دائما بيكون موجود. اذا كان عنده معادله درجه اولى بيكون عندي 1 differential و1 constant of integration. خلينا نطلع على أمثلة ثانية. لاحظ dissolve dy is equal sine of 8t. لاحظ هنا كمان في الديفرنشال في الديسولف بنحط احنا apostrophe هون. هذه الابوستروفي زي ما شفناها في السولف في اللوحات السابقة. الابوستروفي هذه بتغنينا عن نعمل declaration، يعني نحط sims. في السيمز مش بحاجة أحط سيمز أنا إذا حطيت هذول بين apostrophes. في الديسولف apostrophe هذه دي واي على دي تي. انتبه كابيتال دي بس لازم نكتبها لكابيتال دي، ممنوع نحط دي واي على دي تي. كابيتال دي هي المعتبرة في الماتلاب. دي واي is equal sine of 8t. طبعا ال A احنا اعتبرناها هنا as constant يعني مش متغير، فالتي هون متغير. ففي هذه الحالة بيعطيني الجواب اللي هو cos of 8t plus C1. لاحظ وجود constant of integration لأنه عندنا first order differential equation. طبعا احنا مش مطلوب منا أن نعرف الجواب، يعني بالنسبة لك أنت كطالب وبدك تعمل برمجي المطلوب منك تعرف كيف تكتب statement هذه
بس مش مطلوب انك تعطيني الجواب اللي موجود هون، لانه احنا الجواب هذا بيكون خارج اطار الماتلاب اللي احنا بنشتغل فيه. طيب لاحظ انت في هذه الدي سولف بامكاننا نحط اكثر من differential equation مع بعض في نفس الارجيومنت بين الاكواس، نقدر نحط اكثر من differential equation. لاحظ هنا عندنا دي سولف عندنا x dx على dt اللي هي 3x plus 4y، وهنا dy على dt هي capital T is equal minus 4x plus 3y. هذول عندنا two differential equation بس في منهم coupling، يعني في عندنا x y في كل معادلة. لاحظ هنا في الليفت هاند سايد حطينا x و y. ليش؟ لأنه الجواب لهون الماتلاب راح يعرف إنه في عندي أنا two variables الx والy، فأنا بحط هي الماتلاب يعطيني الx ويعطيني الy حسب المعادلة الأولى، يعني المعادلة الأولى dx capital dx، فبيعطيني الأول جواب في الx والثاني للy. فلاحظ هنا الحل لهذول المعادلتين، الx هاي الجواب الx يساوي c1 طبعا e to the power of 3t times cosine of 4t. لاحظ وجود c2 هنا وعندنا c1. ليش عندنا C2 وعندنا C1 رغم انه هنا عندنا معادلة first order differential equation؟ لانه عندنا two variables two equations. two equations كأنهم second order differential equation. second order differential equation بيعطيني two constant of integration. two first order differential equations which have coupling between them also will give me two constant of integration. لاحظ هنا في عندنا C1 وعندنا C2، برضه هنا للY هاي Y is equal، هاي عندنا C1 وهاي عندنا C2. طيب خلينا نشوف كيف الآن لو بدنا نحط الانتجريشن. طبعا ما احنا قلنا انه الدي سولف بيعمل انتجريشن حل المعادله التفاضليه. طيب الانتجريشن ممكن انا احط له limits او احط له initial conditions مشان لما نحل يعطيني without الكابيتال C1 والكابيتال C2 اذا كان عندي conditions. ففي هذه الحاله اذا كان عندي دي سولف عندي equations وعندي مثلا equation first order في عندي condition واحد، إذا كان عندي equation second order في عندي condition واحد و condition اثنين اللي هو initial conditions. في هذه الحالة بتختفي الكابيتال C1 والكابيتال C2. لاحظ في عندنا هنا دي solve d2y. لاحظ هذه معادلة differential equation second order d2y مش dy d2y، لازم اكتبها بهذه الطريقة. المعادلة مثلا اللي في عندي third order differential نكتبها capital D و 3y وهكذا. d2y is equal c هنا small c هذه constant، هذه ملاش دخل في ال constant of integration لأنه أصلا هذه المعادلة هي تفاضلية. الآن الدي سولف كما كنا دي سولف بإمكاننا نحل معادلات تفاضلية ونحط الانيشال كونديشنز زي ما حدث السابق على أساس إنه نتخلص من الكونستانت اوف انتجريشن. فالدي سولف لاحظ هنا d2y is equal c squared plus times y. هون السي سمول سي هذه ملهاش دخل في الكونستانت اوف انتجريشن، هذه كونستانت في المعادلة يعني ثابت من ثوابت المعادلة. الآن لاحظ هنا الانيشال كونديشنز y0 اللي هي y at time 0 is equal 1 و dy at time 0 is equal 0 يعني ال first differential is equal 0. لاحظ هنا معادلة تفاضلية درجة ثانية عندنا two initial conditions. عادة هكذا إذا كان عندك معادلة درجة أولى بيكون عندنا one initial condition، إذا كان معادلة درجة ثانية بيكون عندنا two initial conditions. عادة ال initial conditions بيكونوا ال first differential، إذا كان عندنا معادلة درجة ثانية بيكون عندنا ال first differential وال zero differential
اللي التايم زيرو هم اللي يعني بيعطوني الانيشال كونديشنز. اذا كان معادله درجه اولى بس بيكون عندنا الواي زيرو مثلا سيكوال زيرو. ففي هذه الحاله لاحظ الجواب اعطاني half e to the power of ct plus half e to the power of minus ct. لاحظ هنا ما في عندنا capital C، ما في عندنا constant of integration. الآن خلينا نشوف dissolve لو كان عندي الانيشال مش زيرو، يعني لاحظ هنا dissolve dy هذه معادلة تفاضلية درجة أولى plus a y plus b. ال a وال b هنا ثوابت ما لهمش دخل في يعني ثوابت في السيستم نفسه. هنا الانيشال كونديشنز اللي حطيناها y0 is equal c مش 0، يعني مش شرط تكون قيمة ال y0. افترض ان هذه displacement، الديسبليسمنت التايم 0 مش شرط تكون 0، ممكن تكون لها قيمة c، يمكن تكون 10 5 whatever. ففي هذه الحالة لاحظ بيعطيني الجواب بدون كابيتال سي، يعني ما في عندنا كابيتال سي 1 ولا كابيتال سي 2. بس انتبه الآن لاحظ عندنا المعادلة هاي التفاضلية درجة أولى، وهاي معادلة اللي أعطاني الانيشال كونديشن للواي، ما في عندي الدي واي، ما بحطش الدي واي انيشال كونديشن لها بس للواي. طيب لو كان عندي مثلا أكثر من معادلة نفس الشيء، يعني لو كان عندي خلينا نطلع على هذا المثال، في عندنا هاي dissolve الفانكشن، هذه المعادلة فيها x و y differential order differential equation first order with respect to x، يعني dx على dt is equal 3x plus 4y. وهنا عندنا برضو differential equation ثانية dy على dt is equal minus 4x plus 3y. فعندنا معادلتين في coupling هنا، الx والy متغيرين with respect to time. ففي هذه الحالة رغم انه عندنا first order differential، بس لانه عندنا معادلتين x و y عندنا two variables لازم نحط two initial conditions حتى نتخلص من الكابيتال C's او الconstant of integrations. ففي هذه الحالة لاحظ المعادلة e to the power of 3t sin of 4t and y is equal e to the power of 3t cos of 4t. ما في عندنا constant of integrations capital C1 أو capital C2. طيب لو كان عندنا لاحظ هون احنا الانيشال كونديشنز حطيناها y0 و x0. طيب لو كانت هذه مش initial condition، يعني أنا عندي مثلا at time 5 عندي displacement is equal 6، يعني لاحظ هذه المعادلة dissolve is equal d2y، يعني d2y على dt squared اللي هذه d2y plus 9y is equal 0. معادلة homogeneous درجة ثانية لكن بس one variable. لاحظ هنا عندنا two initial conditions، عندنا y0 هذه one initial condition y0 is equal 1 والdy بس مش 0، dy at pi at 3.14 يعني is equal to 2. برضه الماتلاب يعني بيقبل هذا وبيحل لك السؤال على أساس إنه هذول acceptable initial conditions، فبيعطينا الحل without capital C1 capital C2. ففي هذه الحالة لاحظ أنت الباي هذه اللي بنعرفها ماتلاب بيعرف إنه الباي هي 3.14. طيب في هناك سؤال يمكن يتبادر للذهن، طب أنا حطيت هون الواي 0 is equal 1 وبعدين حطيت الدي واي باي 2 باي is equal 2. طب لو حطيت هذه أول وحطيت هذه ثاني ما بيخالف، يعني الانيشال كونديشنز الترتيب مش شرط، ما في مشكلة لو غيرت الترتيب. طيب خلينا نشوف function built-in function أخرى اللي هي env A. الانف اللي هي بيعطيني الانفرس of matrix. الانفرس of matrix بإمكاننا نجده عن طريق ال INV. لو كان عند الماتريكس مثلا minus 2 على k minus 1 يعني 2 by 2 matrix، وبدي الانفرس لو كان عندي هذا الانفرس بقدر أجده عن طريق إيجاد الانف A. طبعا هذا الانفرس ل A، A يمكن ما حطيناهوش بس هذا الانفرس لاي. يعني لو كان عندك أي
سكوير ماتريكس بإمكانك تجد الانفرس له. كيف بدك تتأكد إنه هذا الانفرس؟ نضرب الاي مع الانسر اللي احنا وجدناه، بطلع عندي الاي تي الايدنتيتي ماتريكس أو الاي ماتريكس. لاحظ هنا في عندنا 1 1. برضه بنقدر نجد قديش الديترميننت للماتريكس. الديترميننت دي اي تي، فهذه للماتريسز. طيب هذه الحقيقة مفيدة جدا في حل المعادلات. يعني إذا كان عندنا معادلة مثلا 3 أو عدة معادلات 3 simultaneous equations بالإكس وواي زد، بإمكاننا نستخدم الانفرس بحل هذه المعادلات. كيف؟ لو كان عندي 2x plus minus 3، هنا عندنا 2x minus 3y is equal to 3، وعندي المعادلة الثانية 5x plus cy is equals to 19. هذول المعادلتين أول شيء بنعمل ال A بنحط فيه معاملات اللي على أطراف الX والY اللي هم على الشمال، وهنا بنحط، لاحظ هذا column matrix اللي هو بيحوي إلى الطرف الأيمن من المعادلتين. الآن ال X بتساوي inverse A مضروبة في B. طبعا هي زي معادلة زي هيك، لو عندنا معادلة طبيعية هذه معادلة عادية. يعني تصور إن عندها 5x is equal to 10. الx بتساوي 10 اللي هي b divide by a. b divide by a نفس الإشي هون. فعندها هذا ax a مضروب في x is equal to b. ففي هذه الحالة بتعطيني قيم قديش الx وقديش الb. طبعا هون السي عندنا هون ثابت، فمن أحد الثوابت، لأنه أعطاني declaration c as a symbol. طيب ولما نعمل بإمكاننا برضه نحل المعادلة عن طريق left division. left division يعني هذه b divide by a. نفس الطريقة بتحل المعادلة. بإمكاننا نحل المعادلة معادلات simultaneous equation عن طريق الانفرس أو عن طريق left division، بحيث إنه نقسم البي على A.